الكهرباء جت منين وايه اساسها؟ واكيد مليون في المية في مرة وانت قاعد كده بالليل بتقول يا ربي الكهرباء دي عبارة عن ايه وجت منين. ان شاء الله في الفيديو دوت هتلاقيني بقول لك تاريخ الكهرباء من البداية خالص لحد حاجات نقدر نبدأ بيها منهج ثالثة ثانوي. طيب السؤال المهم، هل يا مستر الفيديو دوت انا بعد ما اخلصه هقعد اذاكره كده واكتب بورقة وقلم؟ لا. يعني الفيديو دوت انا بالنسبه لي عامله لك عشان حضرتك تبقى فاهم اكتر، تعرف الكهرباء اللي احنا هندرسها دي هي اصلا جت منين. طيب هل الفيديو دوت لطالب ثالث ثانوي بس؟ لا، تانية ثانوي، باباك، مامتك، اخوك الصغير، اي حد ممكن يشوف الفيديو دوت. وهيبقى فيديو لذيذ هنحكي فيه التاريخ بتاع الكهرباء جت منين لحد ما وصلنا تقريبا لشويه حاجات هنحتاجها جوه المنهج. فبالتالي برضه عشان ايه، انا عارف زعبولة اللي بيسمعني فهيجي يقول لي ايه، طب خلاص كده انا هقفل الفيديو والسلام عليكم يا مستر اصل هو مش مهم. حبيب قلبي، هو الفيديو اصلا مش هيبقى طويل، وفي نفس الوقت هو هيبقى فيه شويه معلومات هنقف عليها بعد كده في المنهج في اول حصه. فصديقي العزيز انا هسالك عليه في اول حصه عشان بس نبقى احنا ايه متفقين. ماشي، تعالى كده واحده واحده. بص يا مريم، سامعاني يا مريم ولا مش سامعاني؟ زي الفل. تفتكري الكهرباء جت منين؟ لمبه. اي حد هتقول له الكهرباء جت منين يقول لك لمبه. الكهرباء اصلا يا جماعه هي ليها اصل من حوالي 2600 سنه، يعني من 600 سنه قبل الميلاد اصلا، مع الراجل المحترم دوت اللي هو اسمه طليس. طليس عمل ايه؟ كان في حاجه اسمها الكهرمان. ايه الكهرمان ده يا عم؟ الكهرمان دوت كانت ماده كده، ماده عضويه، يعني عامل زي الصمغ مثلا. الصمغ دوت لما كان بينزل من الورق بتاع الشجر، حلو، وكان بينزل على الارض ويقعد فتره كده، وبعد الفتره ديت يبدا يتجمد فيبقى عامل ماده صلبه. بس الماده الصلبه دي كان شكلها حلو قوي وكانت بتطلع ريحه حلوه جدا. فالكهرمان دوت الناس كانت بتحكه عشان تشم الريحه الحلوه. متفقين؟ لحد هنا في مشكله؟ عادي، ماده احنا بنحكها عشان نشم ريحه حلوه موجوده في الطبيعه. صديقي العزيز، وقتها الناس بدائيه جدا، مفيش حاجه اسمها كهرباء، مفيش حاجه اسمها نور، مفيش الكلام ده اصلا. اوكي؟ طيب ايه اللي حصل بعد كده؟ الراجل المحترم اللي هو اسمه طليس دوت وهو بيحك، تعالى كده، الكهرمان ده، اول لما كان بيحك الكهرمان لقى ان في شويه ريش كان بينجذبوا الى الكهرمان. جرب الموضوع مره كمان، لقى ان برضو كل لما يجي يحك الكهرمان ويقربوا نحو ناحيه ريش يلاقي ان هو بيجذب الريش. فالراجل كده قال لك في حاجه غريبه هنا، في قوه خفيه جوه الكهرمان ده، انا مش عارف هي عامله ايه ومش عارف ايه بالظبط، بس في قوه خفيه هنا. قالوا له طب القوه الخفيه دي شبه ايه بالظبط كده يا عم طليس؟ قال له دي بالظبط اللي احنا بنشوف بيها المغناطيس. قال لك اه، اصل المغناطيس ده لو انت حضرتك جبت جنبه مثلا مسمار هتلاقي اللي بيحصل بينجذب ليه. طب وايه اللي بيحصل هنا مع الريش ده؟ نفس الفكره، بس كان في فرق جوهري قوي بينهم هما الاثنين. ايه الفرق؟ ان المغناطيس لما كان بيجي يجذب اي حاجه كان بيجذبها بشكل دائم، يعني على طول الحاجه بتمسك فيه. انما الكهرمان دوت كان يدوبك بيجذب الحاجه او اللي هي الريش ده مثلا، كان بيجذبه فتره صغيره وبعد كده بيقع منه تاني. ما فكركش بحاجه انت كنت بتعملها وانت صغير؟ ما فكركيش بحاجه بتعمليها وانت صغيره؟ القلم والورق. ايوه، القلم والورق. يعني القلم والورقه اللي حضرتك كنت بتعملها دي كانت كهرباء اصلا. فتعالى بقى نكمل كده القصه ونشوف ايه اللي حصل. فاحنا لحد دلوقتي في قوه خفيه في حجر اسمه حجر الكهرمان. القوه الخفيه دي شبه قوه المغناطيس ولكن هي مؤقته وليس دائمه، ده الفرق الجوهري. والناس وقتها كانوا شايفين ان الاثنين حاجه واحده، بس الاختلاف ده احنا مش فاهمين ليه. تعالى بعد كده بقى نخش، بعد ما عرفنا ان الكهرمان زيه زي المغناطيس، الفرق ان ده مؤقت وده دايم، تعال نخش بعد كده على العالم اسمه ويليام جيلبرت. ويليام جيلبرت جه بعدها حوالي سنه 1600. الراجل دوت عمل شويه تجارب على الموضوع، خلي بالك من سنه 600 قبل الميلاد لحد 1600، لحد العالم الراجل المحترم دوت. احنا في حاجه غريبه بس احنا مش فاهمين دي بتعمل ايه، مستفيدين بيها؟ لا. تمام. فالراجل دوت عمل شويه تجارب. ايه التجارب بتاعته؟ صلي على النبي. هو قعد يعمل نفس الموضوع اللي كان بيعمله العالم طليس بس على مواد مختلفه. ماشي، زي الكبريت، زي المعادن، زي الفحم. كل الحاجات دي كان بيحاول ان هو يشوف هل عندها نفس القوه دي ولا قوه مختلفه. الراجل دوت لقى ان في مواد كتيره من اللي هو بيجرب عليها الموضوع ان هي عندها نفس الظاهره اللي بتحصل مع الكهرمان.
فسماها القوه الكهرمانيه نسبه لان اول حاجه شفنا عليها الموضوع كانت حجر الكهرمان. طيب يا عم بعدين انا بس عايز اقول لك ملحوظه صغيره تبقى عارفها كده ليك وللزمن. الكهرمان ده باللغه اللاتينيه يعني ايه؟ تعالى كده بص، يعني الكترون. الكهرمان باللغه اللاتينيه يعني الكترون، وهنا هنبدا نفهم هو الالكترون ده المسمى بتاعه جاي منين اصلا. ماشي؟ واكيد انت جا في بالك دلوقتي احنا بنقول فكره الكهرمان والكهرباء. يعني الكهرمان القوه الكهرمانيه دي مع مرور الزمن اتحولت للقوه الكهربيه. يعني كلمه الكهرباء اصلها ايه؟ الكهرمان. فاحنا دلوقتي لقينا ان في مواد كتيره جدا عندها نفس القوه اللي بتعملها الكهرمان، وبالتالي سميناها القوه الكهرمانيه. تعالى بقى للعالم اللي هو اجمد بكتير. تعالى بعدها كده بسم الله، العالم ستيفن جراي. الراجل المحترم دوت قام بشويه تجارب محترمه جدا جدا جدا. ايه هي؟ بص يا مرسي، الراجل دوت قال لك ادي الكهرمان، انا هحك الكهرمان، فبالتالي كده الكهرمان عنده ايه؟ قوه، صح؟ وقوه جذب. وهوصل مع الكهرمان ده معدن من المعادن، وهشوف المعدن دوت هل بيجذب الريش ولا لا. الراجل ده عايز يعمل ايه؟ الراجل ده عايز يوصل يشوف هل المعادن دي بتوصل القوه الخفيه اللي احنا ما نعرفهاش ولا مش بتوصلها. يعني من الاخر كده الراجل ده هو اللي هيعرفنا ان في مواد موصله ومواد عازله. عن طريق ان هو كان بيعمل ايه؟ بيمسك حجر الكهرمان يحك الحجر. تمام؟ احنا لحد دلوقتي الكهرمان دوت او القوه الكهربيه ديت او القوه الكهرمانيه هي بتنتج او بتخلق عند الحك فقط. متفقين؟ وقال لك هو عايز يشوف بقى مين المواد اللي ممكن لما اخليها تلمس الكهرمان بعد ما انا احكه هتعمل ايه؟ هتجذب الريش. فلقى ان في مواد بتجذب الريش وفي مواد ما بتجذبش الريش. فبالتالي الراجل قال لك خلاص يبقى في مواد اسمها عوازل. يعني ايه عوازل؟ يعني هي عازله تماما للقوه الكهرمانيه، مش بتوصل القوه الكهرمانيه دي. وفي مواد تانية اسمها موصله جيدا. انت عارف طبعا زي النحاس زي الفضه زي الحديد وهكذا. انت في لحد هنا في مشكله؟ هل الموضوع وحش؟ فاهم حاجه ولا فاهم حاجه ولا نيل؟ طيب تعالى بقى بعد كده، احنا اتفقنا ان الراجل دوت عمل ايه؟ قال لك في حاجه اسمها عوازل، في حاجه اسمها موصلات. تمام؟ ده اللي هو الراجل اللي اسمه ستيفن. تعالى بقى هنا الكهربائيه الساكنه. يعني ايه الكهربائيه الساكنه؟ اللي انت هتدرسه في ثالثه ثانوي دي حاجه اسمها الكهربيه المتحركه. يعني ايه الكهربيه المتحركه؟ الاسلاك لما بيمشي فيها الكهرباء ايه تاثيرها، ولو زودنا حاجه اسمها الفولت زودنا حاجه اسمها الامبير، القصه دي. امال ايه يا عم الكهربيه الساكنه؟ الكهربيه الساكنه هو تاثير القوى الكهربيه ديت على المواد بدون ما هي تنتقل من حته لحته. بمعنى الراجل دوت عمل او الناس وقتها عملوا شويه تجارب على مواد كتيره جدا، وقاموا بملحوظه هي الاقوى في التاريخ. ايه هي الملحوظه ديت؟ قال لك بص، احنا لما كنا بنحك الكهرمان ونجيب حجر كهرمان تاني نحكه ونقربهم لبعض بنلاقيهم ان هم بيتنافروا. تاني ركز في الحته دي. لما كنت بجيب كهرمان ومعاه كهرمان برضه والاتنين انا اعمل لهم عمليه دلك او حك، يعني عندهم القوه حلو، وجيت اقربهم الاقيهم بيحصل لهم ايه؟ بيتنافروا. ولما عملنا نفس الموضوع بس مع الزجاج، جبنا الزجاج حكيناه وجبنا زجاج تاني حكيناه وقربناهم من بعض لانهم حصل لهم ايه؟ برضه تنافروا. تفتكر الخطوه اللي بعدها تبقى ايه؟ هجيب الكهرمان مع الزجاج، حكيت ده وحكيت ده وقربتهم من بعض، لقينا ايه اللي حصل؟ تجاذبوا. وهنا صديقي اكتشفوا ان في نوعين من الكهرباء وسموها الكهرباء الكهرمانيه، ماشي، والكهرباء الزجاجيه. يعني كهرباء نوع معين اللي هو موجود في المواد اللي زي الكهرمان، ونوع تاني موجود في مواد زي مين؟ زي الزجاج. فلحد دلوقتي احنا مش عارفين ايه اللي جوه ومش عارفين التفاصيل، لكن احنا بنفهم حته حته الظاهره دي بتشتغل ازاي. ماشي؟ عندك اي سؤال؟ لو عايز تسالي عادي والله قولي. ماشي. طبعا يعني ايه هو يا جدعان الحاجات دي ممكن ما تبقاش في المنهج، ماشي، ولكن والله هو الموضوع لذيذ جدا لما هتفهمه وتعرف كده التاريخ بتاعه جه ازاي. حد شاف الصوره دي قبل كده؟ يعني شفتي الصوره دي قبل كده في حته؟ ابتدائي. ابتدائي؟ شفت ايه بقى؟ ده الراجل اللي صورته على $100. بنيامين فرانكلين دوت. الراجل دوت اصلا هو راجل امريكي صاحب مطبعه. وكان في الوقت دوت الراجل ده بيعمل ايه؟
كان موضوع الكهرباء ده حاجه ترند قوي. خلي بالك لحد دلوقتي اصلا الكهرباء ديت هي حاجه موجوده في الطبيعه، حاجه شكلها اللي هو واو، دي ايه ده سحر، ولكن احنا مش بنستخدمها، يعني احنا مش بنطوعها في حياتنا في حاجه. ماشي. المهم يعني الراجل اللي هو اسمه بنجامين فرانكلين دوت عمل ايه؟ كان بيجيب شويه كتب وكان بيحاول بقى هو يشوف الناس اللي بتتكلم على الكهرباء دي كلها كانت بتقول ايه، لحد ما وصل لشويه حاجات مهمه جدا جدا جدا. قال لك بص، قال لك اول حاجه الكهرباء دي مش بتخلق نتيجه الحك. الكهرباء لا تخلق نتيجه الايه؟ الحك. امال ايه يا عم فرانكلين؟ قال لك الكهرباء دي اصلا موجوده جوه المواد اللي انت بتقول عليها موصلات. يعني الكهرباء هي اصلا جوه المواد، دي اول حاجه هو قالها. طب الحاجه الثانيه، قال لك في حاجه اسمها قانون حفظ الشحنه، وده اللي قاله اول واحد قاله هو مين؟ بنيامين فرانكلين. قال لك حفظ الشحنه دي يعني ايه؟ يعني انا عندي هنا في شحنات، وعلى فكره الراجل دوت هو اول واحد اللي قال لفظ الشحنه، كلمه شحنه اول واحد قالها هو الراجل المحترم ده. الراجل ده قال لك ان الشحنات بتنتقل من جسم الى جسم. يعني لو انا عندي هنا 10 شحنات وهينتقلوا، هلاقيهم الناحيه الثانيه 10. مفيش حاجه اسمها ان هي شحنه تقل او شحنه تزيد او الكلام دوت. الكلام ده بيفكرنا بحاجه ثانيه، قانون ثاني. حد عارف اسمه قانون بقاء ايه؟ قانون بقاء الطاقه. قانون بقاء الايه؟ الطاقه. يعني هو يعني هو صاغها نفس فكره قانون بقاء الطاقه، ان الطاقه لا تفنى ولا تستحدث من عدم، ولكن هي بتتحول من صوره الى صوره اخرى. نفس الكلام في الشحنه، عمل نفس الموضوع. تمام؟ طيب ايه الحاجه الثانيه اللي هو قالها؟ قال لك بص، النوعين بتوع الكهرباء دول هو فيهم واحد موجب وفيهم واحد سالب. فيهم واحد موجب وفيهم واحد ايه؟ سالب. وبرده الراجل دوت هو اول واحد بدأ ان هو يصنف الكهرباء لكهرباء موجبه وكهرباء سالب. يعني عايز اقول لك ان الراجل ده مهم جدا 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 في علم الكهرباء، لان هو قام بشويه تفسيرات او بشويه فروض من عنده، والفروض دي هي ادت بعد كده ان الناس وصلت لحاجات تانية. فلحد دلوقتي احنا قلنا مريم، الراجل ده قال كام حاجه؟ 3 حاجات. ايه هم ال3 حاجات؟ اكتشف الشحنه. ايه اكتشف؟ هو اول حد قال ان في حاجه اسمها شحن. و قانون بقاء الطاقه. قانون بقاء الطاقه. يعني ده قال قانون بقاء الطاقه؟ ده قال قانون بقاء الطاقه؟ هو قال لك ان الشحنات هي لا تخلق بالحك، اوريدي هي موجوده في المواد، صح كده؟ صح. وبعد كده قال ايه؟ ان الشحنات دي بتنتقل من جسم الى جسم اخر مع الحفاظ على كميه الشحنه دي نفسها. يعني الشحنات دي مفيش حاجه اسمها اللي هي هتيجي كده من لا شيء او هتضيع، لا، في حاجه اسمها قانون حفظ الايه؟ حفظ الشحنه. وبعد كده قال لك ان انا هقسم الكهرباء دي لنوعين. مش انت كنت بتقول لي زجاجيه وكهرمانيه؟ لا، انا هسميها كهرباء موجبه وكهرباء ايه؟ سالبه. وبعد كده قال لك بقى حاجه مهمه قوي، قال لك الكهرباء دي وهي بتنتقل شبه ايه بالظبط؟ قال لك شبه درجه الحراره او الحراره، الطاقه الحراريه. وانا دلوقتي لو عندي جسم سخن وجسم بارد، جسم سخن وجسم بارد، الحراره هتنتقل منين لفين؟ قولي كده مريم. من البارد للسخن. من البارد للسخن. سقفوا يا جماعه المشهد. طبعا الحراره هتنتقل من السخن الى البارد. طبيعي انت لو جبت كوبايه شاي وسبتها سخنه، ايه اللي هيحصل؟ هتبرد واحده واحده. يعني هتبرد واحده واحده، الحراره اللي فيها هتنتقل للمحيط من الجسم السخن الى الجسم البارد. تمام؟ طيب بقول لك ايه، هو انا لو عندي ميه والميه دي حطيتها كده في انبوب، تعالى كده ارسم لك الانبوب ده. بص يا سيدي، لو انا عندي مثلا انبوب، معلش يا عم فرانكل كده، وعندي هنا ميه كتيره قوي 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 لحد كده بالظبط، ماشي؟ وجيت قلت لك ايه اللي هيحصل بعد اللحظه دي؟ لو انا هسيب المنسوبين كده، هسيبهم على طول، ايه اللي هيحصل؟ الميه هتتحرك ازاي؟ من الشمال لليمين ولا من اليمين للشمال؟ من الشمال لليمين. ليه من الشمال لليمين؟ لان هنا في ضغط عالي. في ضغط ايه؟ عالي. وهنا في ضغط منخفض. يعني الميه بتنتقل من الضغط العالي الى الضغط المنخفض، والحراره بتنتقل من الاجسام السخنه اللي عندها درجه حراره اعلى الى الاجسام البارده اللي عندها درجه حراره اقل. قال لك الكهرباء بتشتغل بنفس الطريقه. يعني ايه بنفس الطريقه؟ يعني في حضرتك منطقه فيها شحنات موجبه كتير،
ومنطقه تانية فيها شحنات سالبه كتير، والكهرباء بتنتقل من هنا لهنا، من الموجب الى السالب. يعني الراجل ده فسر الكهرباء كانتقال، نفس فكره الميه ونفس فكره الايه الحراره، وقال لك المنطقه اللي فيها موجب كتير قوي دي هنسميها جهد عالي. جهد ايه عالي. والمنطقه اللي فيها سالب كتير هنسميها جهد ايه منخفض. وبالتالي الراجل دوت ادانا شويه مصطلحات احنا نقدر نكمل عليها بعد كده. في مشكله حد هنا؟ الدنيا حلوه؟ طب تعالى كده. الرعد. الراجل دوت هو اول واحد فسر الرعد بيحصل ازاي. قال لك بص، هو الرعد برضو نفس الطريقه بالظبط، هو التفسير بتاعه كان فيه يعني سيكه حاجه مش اصح حاجه اتعرفت بعد كده، ولكن هي كانت اقرب تفسير للطبيعه. اللي هي ايه؟ قال لك ان شايفه السحابه دي، السحابه دي هي عباره عن بيتراكم عليها شحنات موجبه كتيره جدا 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 جدا. وايه اللي بيحصل بعد ما بتتراكم الشحنات دي وبتوصل لعدد معين؟ تبدا تتفرغ الطاقه الكهربيه او الكهرباء ديت فين؟ لحد الارض، فيظهر الرعد. وعلى فكره انت لو شفت اي سلكين كده بيلمسوا في بعض من بعيد وشفت الكهرباء شكلها عامل ازاي، هتلاقيها بالظبط بالظبط نفس الشكل بتاع الرعد دوت. فبالتالي فرانكلين قدر برضو ان هو يعمل ايه؟ قدر ان هو يقول لك ان الرعد يا جماعه اللي بيحصل في حياتنا ده هو الاصل بتاعه كهرباء. ماشي؟ فبالتالي فرانكلين هو من العلماء، خلينا نقول ان هو عالم مع ان هو مش عالم، بس هو من العلماء اللي هم اثروا في الفيزياء الكهربائيه. طيب تعالى بقى بعد كده يا صديقي، في هنا بقى ايه؟ صراع، جدل بين مين ومين؟ بين اتنين، واحد اسمه اليساندر فولتا والتاني اسمه لويجي جالفاني. فولتا دوت هو عالم فيزياء، هو عالم فيزيائي، راجل بتاع فيزياء. وجلفاني دوت راجل دكتور. فتعالى كده اقول لك المشكله اللي حصلت بينهم كانت ايه بالظبط. بص يا صديقي، الدكتور المحترم الجميل قوي دوت كان في المعمل بتاعه كان بيحاول يشرح ضفدعه. انا بقرف اصلا من الحاجات دي بصراحه، اسمع علينا. هو كان بيشرح ضفدعه، فهو بيشرح الضفدعه وماسك بايده المشرط وماسك بايده المقص، لقى ان ضفدعه ميته. ضفدعه مالها؟ ميته. لقى ان اول ما بيحط الاثنين كده مع بعض في رجل الضفدعه، بيلاقي ان رجل الضفدعه بيحصل لها ايه؟ كده. ايه ده؟ يعمل تاني يلاقي نفس الموضوع. ايه ده؟ ايه الموضوع يا جدعان؟ دي الضفدعه ميته، ايه اللي حصل لها؟ فالراجل دوت قال لك بص جلفاني، في حاجه يا جماعه اسمها الكهرباء الحيوانيه. الكهرباء الايه؟ الحيوانيه. يعني ايه الكهرباء الحيوانيه؟ يعني يا جماعه مش المعادن والحاجات اللي انتوا بتقولوها دي بس هي اللي فيها كهرباء، لا، هي اجسامنا كلنا ككائنات حيه برضو فيها كهرباء. مين بقى سمع الكلام ده وقال لك الكلام ده بلح؟ مين يا حاجه؟ جس وات؟ الراجل فولتا. فولتا قال لك يعني احنا هنجيب واحد دكتور يعلم علينا في الفيزياء؟ انت مين؟ انا انت دكتور، انا راجل بتاع فيزياء، انت اللي هتقولي الفيزياء تعمل ايه؟ طب انت يا عم فولتا عندك مشكله في ايه؟ قال لك بص، الكائنات الحيه ما فيهاش كهرباء. الكائنات الحيه ما فيهاش كهرباء. امال ايه الموضوع اللي بيحصل ده يا عم فولتا؟ قال لك والله اللي بيحصل بالظبط ان الكهرباء موجوده في الطبيعه كلها. الكهرباء فين؟ موجوده في الطبيعه كلها، ولكن الكائنات الحيه بتتاثر بيها. يعني الكهرباء بتيجي للكائن الحي من بره والكائن الحي بيتاثر بيها، ولكن هي مش موجوده جوه الكائنات الحيه. فكده بقى في فرق جوهري ما بين اللي شايفه جلفاني واللي شايفه مين؟ فولت. بص بقى انا عايز اقول لك نقطه صغيره قوي، شوف بعد كام سنه الاثنين دول صح. يعني كلام جلفاني صح وكلام فولتا صح. وده بقى يقودنا الى معلومه مهمه جدا جدا جدا، اللي هي ايه؟ اللي هو يا صديقي بلاش تتشبث برايك واسمع كلام ابوك وامك. لما بيقولوا لك حاجه انت شايف ان هي مش صح، يعني الراجل فولتا ده شايف ان جلفاني ده بيقول اي بلح، ده طلع في الاخر عنده حق. ماشي؟ فخليك عارف يعني اللي انت ممكن تبقى مقتنع بشويه راي كده عندك وفاكر انك فاهم الدنيا وجامد بطيخه، ولكن لا يا صديقي، انت ممكن في الاخر تبقى بلح ما تعرفش حاجه. فاسمع كلام اللي اكبر منك وخصوصا ابوك وامك. المهم نخش على الحته اللي بعدها. دلوقتي فولتا هو عايز يعمل تجارب كتيره جدا عشان يقول ان الراجل المحترم ده ايه؟ مناخوليا. مفيش حاجه اسمها كده، انت عبيط يا عم. يعني انت عايز تقول ان انا جسمي انا فيه كهرباء؟ فولتا تخيل ممكن فولتا ده يعمل ايه؟ يعني تخيل كده يعمل حاجه مجنونه. ايه هي الحاجه المجنونه اللي ممكن يعملها؟ قولي كده ماشي.
من كتر ما فولتا مجنون قال لك خلاص انا هعمل التجارب اللي انت بتعملها دي على نفسي، ولو انا كفولتا اتكهربت يبقى معنى كده ان كلامك ايه؟ صح. فراح فولتا الاول قبل ما يجرب التجارب على نفسه راح جاب الضفدعه وبدا يشوف المواد اللي بتديله اكبر كهرباء جوه الضفدعه. يعني كل ما يجيب دلوقتي عنصرين ويلمس فيهم الضفدعه يلاقي الضفدعه بيحصل لها ايه؟ تتكهرب، يجيب عنصرين كمان ويقعد يبدل العناصر مع بعض لحد ما يشوف اكبر كميه كهرباء حصلت لمين؟ للضفدعه. فيكتشف من وقتها ان العنصرين دول هم اكتر عنصرين يقدروا يوصلوا لي الايه؟ الكهرباء. انت فاهم دماغ الراجل ده بتفكر ازاي؟ لحد ما وصل ان الزنك والفضه هم العناصر الجيده للتوصيل الكهرباء تدينا اكبر كهرباء. في مشكله لحد هنا؟ وبعد كده مسك الزنك والفضه وبدا يعمل بيهم ايه؟ يوصلهم بنفسه على جسمه. قعد يمسك كل حته في جسمه، يمسك كل حته يا اخي مفيش حاجه، يمسك هنا مفيش حاجه. كل ده عمال يعمل ايه؟ يشتم جلفاني. ما هو جلفاني هو اللي مبهدلنا في القصه دي، عمال يقول لك كهرباء حيوانيه وانا جسمي فيه كهرباء والعبط دوت. مفيش يا عم الكلام ده. لحد ما جه يجرب التجربه على بقه، حط القضيبين اللي في ايديه جوه لسانه جوه بقه. ايه اللي حصل؟ الكهرباء وقتها على طول. يعني معنى كده ان جسمه كله ما اتكهربش، لكن لما جاب التجربه دي وجربها على بقه جوه لسانه لقى ان حصل ايه؟ كهرباء. طب كده احنا نربطها ازاي؟ ايه العلاقه بين دي وبين دي؟ بص يا صديقي، فولتا وقتها قال لك حاجه حلوه قوي قوي قوي، خلي بالك دوت هيفرق معانا بعد كده بشكل بشع. فولتا قال لك بص، رجل الضفدعه هي فيها سائل، لما بتحط القضيبين او المعدنين السائل دوت بيساعد المعدنين ان هم ينقلوا الكهرباء على بعض. ونفس الكلام حصل معايا انا لما جبت المعدنين ووصلتهم في بقي، لان بقي برضو فيه ايه؟ في سائل حمضي. يبقى بص الراجل دوت قدر يربطها ازاي. طيب ده بقى انا عايز يعني دلوقتي لسه قايل لك ده هيفرق معانا بعد كده. طب هو هيفرق معانا في ايه؟ صديقي العزيز، الراجل المحترم دوت هو اول واحد يصنع بطاريه في التاريخ. الراجل المحترم دوت اللي احنا بنقوله دوت ما كانش عمل اصلا البطاريه اللي من بعدها اتعملت بطاريات تكنولوجيه كتير جدا. ماشي؟ فالراجل دوت هو اساس القصه بتاعت الكهرباء. فتعالى بقى كده واحده واحده. بعد ما فولت عمل القصه دي وقدر يستنتج، بعد كده عمل لنا، تعالى بقى يا صديقي كده، الزنك والفضه ومش عارف ايه وجرب على جسمه. يلا بينا. عمل لنا عمود فولتا. ايه عمود فولتا؟ طبعا احنا عارفين ان النحاس بيبقى متوفر اكتر بكتير. فالراجل دوت جاب بدل الفضه نحاس، وجاب قطعه من النحاس وبعدها حط ورقه فيها حمض، ماشي، سائل، عشان يوصل، لان هو خلاص وصل للفكره. وبعد السائل حط الزنك وقعد يزود لحد ما يعمل ايه؟ شريحه زنك شريحه فضه، شريحه زنك شريحه فضه، ماشي، او نحاس بدل الفضه. تمام؟ وقدر ان هو من خلال دول كده اي حاجه هيوصلها كده هيلاقي ان هي فيها كهرباء. فهو الراجل المحترم دوت قدر ان هو يعمل لنا حاجه اسمها الايه؟ البطاريه. تعالى بقى نشوف الخليه نفسها بتاعت البطاريه ديت اللي حضرتك اعتقد لازم هتعدي عليها فين؟ في ثالثه ثانوي. فاكر حاجه شبه كده يا مريم ولا مش فاكر حاجه شبه كده؟ بالله عليكي، اللي هو النحاس، وعندك هنا حمض الكبريتيك، صح؟ والناحيه الثانيه عندك مين؟ عندك الزنك، ويحصل اكسده واختزال، فتلاقي ان الكهرباء بتتنقل من ناحيه الى ناحيه ويبقى في مسار مغلق تمشي فيه الكهرباء. ماشي؟ فانا عايز اقول لك بس انت لو تيجي تشوف الموضوع كده في الاول كان عباره عن ايه؟ موضوع كان واحد بيحك حاجه لقى ان هي بتجذب شويه ريش. وصلنا في الموضوع للاخر لحد ايه؟ ان احنا قدر يبقى معانا بطاريه بتدينا القوه ديت او اللي هي الكهرباء ديت. ماشي؟ طبعا انا مش عايز اخش في تفاصيل ليها علاقه بالكيمياء، انا اصلا ما بحبش الكيمياء، ما بحبش غير الفيزياء بصراحه والرياضه. تمام؟ فهي دي الفكره بشكل عام اللي هو قدر يعمل من خلالها الخليه بتاعته اللي بعد كده بقت عباره عن ايه؟ بطاريه. تعالى بقى بعد كده يا صديقي العزيز نتكلم في نقطه مهمه جدا. من اين تاتي الكهرباء ولماذا تتحرك الشحنات؟ بص، عايزين نفهم شويه حاجات. اول حاجه، الشحنات دي بتبقى موجوده فين؟ جوه المواد، ودي احنا عرفناها، صح كده؟ يبقى الشحنات دي هي موجوده اصلا جوه الماده، اللي احنا هنعرف كمان شويه ان الشحنه اللي جوه الماده دي هي اصلا الالكترون.
ماشي. دلوقتي هنتكلم في التركيب بتاع الذره قشطه، يعني واحده واحده. طيب ايه اللي بيحصل بالظبط؟ اللي يحصل ان بيبقى عندي بطاريه. هل البطاريه ديت هي اللي فيها الشحنات؟ لا. امال البطاريه بتعمل ايه؟ البطاريه ما هي الا انها بتدفع الشحنات. يبقى عندها منطقه فيها جهد موجب عالي ومنطقه فيها جهد ايه؟ سالب. تمام. واول ما حضرتك توصل الموصل بتاعك بينهم كده، الموصل اللي هو فيه ايه؟ الموصل اللي هو فيه الشحنات، تبدا الشحنات بتاعتك تتحرك جوه الموصل وبعد كده تنتقل هنا جوه البطاريه وترجع تكمل في الموصل وهكذا. يبقى انا دلوقتي عشان يبقى عندي تيار كهربي لازم في البدايه يبقى عندي حاجتين. ايه هما الحاجتين؟ اولا موصل زي النحاس، الحاجه الثانيه البطاريه نفسها. الحاجه الثالثه برضو اللي انت لازم تبقى فاهمها يعني يا صديقي، ان الدايره دي تبقى مقفوله عشان الشحنات تفضل ماشيه كده. تمام. طيب تعالى بعد كده خلاص بدا بيقول لك بقى القصه دي. طبعا ده الشكل بتاع الايه؟ دايره الكهربيه البسيطه قوي اللي هي بيبقى فيها لمبه، وده الموصل بتاعنا، ودي البطاريه اللي فيها موجب وفيها سالب. ماشي. طيب بص تعالى بس نربط حته كده. طبعا في حاجات كتير قوي احنا هنقولها بالتفصيل في الحصص بتاعتنا، بس تعالى نربط حته صغيره كده. فرانكلين قال لك في حته لازم يكون عندها جهد عالي وحته لازم يكون عندها جهد منخفض. ده بالظبط اللي بتسببه البطاريه، ده اللي بتعمله البطاريه، ان حته بيبقى عندها موجب، والموجب ده احنا قلنا ان هو جهد ايه؟ جهد عالي. وحته بيبقى عندها سالب، وده اللي هو جهد ايه؟ منخفض. لان كده تعالى تخيل كده معايا، لو انا عندي منطقتين عندهم نفس الجهد، هل معنى كده ان الكهرباء دي اصلا هتتحرك؟ لا. لازم الكهرباء عشان تتحرك لازم يكون في منطقه عندها جهد عالي ومنطقه عندها جهد ايه؟ منخفض، فتبدا الكهرباء تتحرك من الجهد العالي للجهد المنخفض. يبقى البطاريه هي بتسبب حاجه اسمها فرق في الجهد. البطاريه بتسبب حاجه اسمها ايه؟ فرق في الجهد. الموصل دوت اهو كموصل عنده النقطه دي جهد عالي والناحيه الثانيه عنده جهد منخفض، فبالتالي كده انا عملت بين نقطتين الموصل جهد عالي وجهد منخفض، بقى في فرق في الجهد بين النقطتين، فده اللي بتسببه البطاريه. يبقى البطاريه عشان تمشي الكهرباء بتسبب فرق جهد. تمام. طيب تعالى تجربه ميليكان. ايه تجربه ميليكان دي؟ هشرحها لك بشكل بسيط كده. دلوقتي احنا عارفين ان في حاجه اسمها الكترون، واعتقد ان عدى عليك ان الالكترون ده ليه حاجه اسمها شحنه كمقدار للكهرباء، صح كده؟ طب الشحنه ده يا مستر انتوا عرفتوها ازاي؟ مش ده سؤال بقى الناس الاذكياء اللي هتقول لك الشحنه دي جبتوها ازاي؟ ما سالتيش نفسك السؤال ده قبل كده؟ جبتوا رقم الشحنه ده ازاي؟ يعني الرقم اللي هو 1.6 في 10 اس 19، 1.6 في 10 اس 19 جبتوه ازاي؟ يعني عملتوها ازاي دي؟ ماشي. فميليكان عمل تجربه غايه في عبقريه. ايه هي؟ الراجل دوت جاب لوحين، واحد جهد عالي موجب وواحد جهد منخفض سالب. ماشي. وبدا يقطر قطرات من الزيت. عارفه قطره الزيت؟ بدا ينزل قطرات وبدا يراقب قطرات الزيت دي وهي بتنزل. هي قطرات الزيت دي القطره بتاعت الزيت وهي بتنزل كده، مين القوه اللي بتنزلها لتحت؟ الجاذبيه. بسم الله ما شاء الله، اهي الجاذبيه صح. فالراجل ده عمل حاجه في منتهى العبقريه. عمل ايه؟ قال لك بص انا هقعد اغير الموجب والسالب على حسب بقى اشوف فين الموجب وفين السالب. تمام. وهقعد اغير الجهد بتاعهم، اغير الجهد ايه بتاعهم. في حاجه طبعا انا ما قلتهاش من ضمن السيناريو دوت، ان في عالم اسمه كولوم. عالم اسمه ايه؟ كولوم. الراجل اللي اسمه كولوم دوت هو كان قدر يعني في فتره من الزمن قبل كده ان هو يصيغ قوانين يقول لك ازاي الشحنات الموجبه قوه التجاذب او قوه التنافر اللي بتحصل بينهم، او لو عندي شحنه موجبه وشحنه سالبه قوه التجاذب بينهم كمقدار قوه بيحصل ازاي؟ كمقدار قوه بيحصل ازاي عن طريق قانون يعني مش مهم ان انت مش عليك، بس القانون ده مثلا هتدرسه فين؟ تدرسه في كليه لو درست فيزياء. ماشي. اللي هي قوانين كولوم للكهربيه الساكنه، اللي هو التجاذب والتنافر اللي بيحصل بين الشحنات وبين بعض. تمام. طيب فانا دلوقتي عن طريق قانون كولوم اقدر اعرف القوه اللي اثرت على الشحنه. خلينا بس عارفين النقطه ديت. تمام. فالراجل ده عمل حاجه عبقريه قوي. ايه هي؟ بص يا سيدي، دلوقتي انا عندي ميكروسكوب. حلو. الميكروسكوب ده انا بشوف بيه القطرات بتاعت الزيت وبيقعد يغير. يعني مثلا
عندي ده جهد موجب وده جهد سالب، فهو بيقعد يزود الجهد يقلل الجهد وهكذا، بحيث ان هو ياثر او يغير القوه الكهربيه اللي بتاثر على القطره ديت. ماشي. وبيقعد يراقب القطره لحد ما شاف ان القطره في وقت من الاوقات كانت حصل لها ايه؟ معلقه. طب يعني ايه ان القطره هنا في اللحظه دي معلقه؟ يعني هي اتاثرت بقوه عكس قوه الجاذبيه وقدها في المقدار، ملهاش تفسير تاني. ماشي. فبالتالي الراجل جه في اللحظه ديت قدر يشوف القوه الكهربيه يحسبها، تمام، ويساويها بقوه الجاذبيه المؤثره على مين؟ على القطره ديت. طبعا الموضوع فيه تفاصيل كتيره وحسابات كتيره وتفاضل وتكامل وقصه بالتلازينه. ماشي. بس افهم الفكره نفسها اللي هو وصل بيها لمقدار الشحنه بتاعت الالكترون. ماشي. الراجل ده قعد يجرب التجربه دي على اكتر من قطر، يعني كان بيزود القطر بتاع القطره، خلي القطره كبيره بعد كده يخلي القطره صغيره وهكذا، وكل مره يحاول يشوف القوه الكهربيه. ماشي. قانون القوه الكهربيه يا جماعه دوت هو فيه اصلا المجهول بتاعه شحنه، المجهول بتاعه شحنه. ماشي. قيمه الشحنه نفسها بتبقى موجوده. مهم. فالراجل دوت قدر يوصل ان في رقم معين، الرقم دوت موجود مضاعفاته، يعني في رقم نلاقيه ان هو مثلا موجود 10 مرات، نلاقيه ان هو موجود 50 مره، نلاقيه موجود ان هو 30 مره. فقدر وقتها يحدد يقول لك خلاص يبقى الرقم دوت هو رقم الشحنه الكهربيه، هو رقم الشحنه الايه؟ الكهربيه. تمام. يبقى هي التجربه بتاعت ميليكان اللي حددت مقدار الشحنه. طبعا قوانين الحاجات دي مالكش دعوه بيها. ماشي. يلا بينا اخر حاجه بقى خالص كده معانا في الفيديو، ايه هو بقى المسؤول عن الكهرباء؟ فكك بقى من اللي احنا قلناه ده كله، احنا كنا بس يعني ايه بنقول حدوته كده عن الكهرباء مش اكتر، عشان تفهم الكهرباء دي جايه منين. بس من الاخر بقى يا صديقي، الكهرباء ديت مين مسؤول عنها؟ الالكترون. الالكترون عنده شحنه كهربيه. طب الشحنه الكهربيه دي موجوده فين يا صديقي؟ تعالى كده. طبعا نموذج ذره بور اكيد عدى عليك. مبدئيا انا عندي النواه بيبقى فيها ايه؟ بروتونات موجبه وفيها نيوترونات متعادله، وحوالين النواه في مدارات، المدارات ديت بيدور فيها الايه؟ الالكترونات السالبه. ماشي. يبقى انا دلوقتي الشحنه الكهربيه ديت اللي هي مسؤوله عن الكهرباء، خلي بالك الشحنه الكهربيه ديت هي بالظبط كده، انا كجسم، اي جسم عنده ايه؟ قول كده. اي جسم تفتكري عنده ايه؟ كتله. اي جسم عنده كتله، دي حاجه بديهيه، دي جايه من الطبيعه يعني عادي، صح؟ نفس الفكره اي جسم برضو عنده شحنه، اي جسم برضو عنده ايه؟ شحنه. مين بقى المسؤول عن الشحنه ديت؟ يعني الشحنه دي خاصيه زيها زي الكتله عادي. ماشي. مين بقى المسؤول عن الشحنه دي؟ عندك الالكترونات السالبه اللي هي بره، الشحنه بتاعتها بالسالب، وعندك البروتونات الموجبه اللي موجوده جوه النواه، ماشي، دي الشحنه بتاعتها بالموجب. وخليك عارف ان الالكترونات السالبه او البروتونات الموجبه الاثنين عندهم نفس مقدار الشحنه، الفرق ان دوت عنده سالبه وده عنده ايه؟ موجبه. في حته بقى كمان كده برضو تبقى عارفها، لو انا جيت بصيت على التوزيع الالكتروني دوت وبصيت على اخر مدار، على اخر ايه؟ مدار. اخر مدار دوت في كام الكترون؟ في كام الكترون يا مريم؟ اخر مدار ده في الكترونين، صح؟ الالكترونات ديت ممكن نفقدها ولا لا؟ طبعا دي الكترونات تكافؤ، صح؟ والالكترونات دي طالما هنفقدها، بعد ما نفقدها هتطلع بره كده، يبقى اسمها الكترونات. الكترونات ايه؟ حره. الكترونات ايه؟ حره. والالكترونات الحره دي هي اللي هتعمل لي بقى الكهرباء بعد كده، وهي اللي هتمشي في الموصل. تمام؟ يبقى انا مين المسؤول عن الكهرباء؟ الالكترون. اي الكترون؟ لا، انا بيبقى قصدي بيه الالكترون الحر اللي هو بيتم فقده من الذره وبيطلع يمشي في الموصل، ينتقل ما بين الذرات كده. تمام؟ بس خلاص يعني هو ده الفيديو بتاع الكهربائيه. فيديو كبير، فيديو كبير يا حاجه؟ لا كبير ولا حاجه. استعد بقى لاول حصه. في اكبر. في اكبر بكتير طبعا. استعد بقى لاول حصه يا صديقي، واستعد بقى للواجبات، واستعد بقى ان احنا داخلين على شغل جامد جدا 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 من اول حصه ان شاء الله. ما تنساش في كورس تاسيسي لازم تبقى شايفه كويس عشان هتتسال فيه يا صديقي العزيز، وفي حاجات هنا هتلاقيني بقولها جوه الشرح، في حاجات هنا قلتها في الفيديو ده هتلاقيني بقولها جوه الشرح برضه، وهسال فيها وقتها برضه. اشوفك على خير يا صديقي، والسلام عليكم.